انا بغيت غير نفهم، بغيت غير نفهم وفهمونا، واش حنا ماشي مغاربة؟ احنا نقولوا الله الوطن الملك ومغاربه وطنيين. يبان لي راهم واحد الهجمات على الكره نتاع بركان، مدينة بركان، على الكره، على ال foot ال RSB. راه حشومه صاحبي. واش نتوما اللي دائما تديو البطولات؟ حنا عندنا رؤساء نزهاء، عندنا رئيس نزيه، عندنا في الادارة الشرفاء. حنا ما عندناش الشفاره راهم في الحباسات، فهمت لا ما فهمتش؟ ما عندناش les bandits. حنا نخدموا وطني، الخدمة فين ما خارج الوطن داخل الوطن، حنا مغاربة فحوله ورجال، ونموتوا على الوطن ونموتوا على البلاد. بصح عاوده كاين هذا العام 11 عام كنتو تهضروا القجع القجع القجع، 11 عام القجع هو في الجامعة، بطوله الاولى وتابعينا فيها، تابعينا فيها. لا بنجيبوا الفلوس نستثمروا في اللعابه ونخدموا، عندنا ادارة تخدم، واحد يخدم خير بفنيان ويهضر. ولا لاصقين في بركان، لا بركان وطنيين ومغاربه ونموتوا على البلاد ونموتوا على الملك ونموتوا على الاجهزة نتاع البلاد كاملة. بصح الحقره لا، غادي يسموني راني غادي نتالبكم في ال live الدرك. voilà من هاك، الله يعاون.